الرجل ما عنده ما يضيف لي. شنو غيضيف لي؟ صداع دراس يجي يبقى يشخر عليا في الدار. بقيت صافي انا تعودت على واحد الحياه بوحديتي، تعودت اني بوحديتي في داري، كنوض فوقاش ما قال لي عقلي، كنطيب اللي بغيت. ما يقدرش يكون زعما شي راجل ما كيشخرش في الدار وما كيديرش الصداع. السلام عليكم ورحمه الله. كنظن على المسؤولين انهم يتصداو من هذه الخطابات المتطرفه، خطابات الكراهيه، ويتحملوا المسؤوليه، لان الامر ما بقاش يعني في اطار حريه التعبير والنقاش، بل تعدى ذلك الى التطرف اللي كيتغذى طبعا على العنف. ومن ثم ما نتفاجئوش من نسمعوا بهذه الجرائم يعني البشعه، راجل قتل الزوجه ديالو او العكس، لان المساله كتبدا بهذا الشكل، يعني كلمات احتقار، كراهيه، وثم النتيجه الجرائم. يعني بالمناسبه كذلك لا يشرف المراه المغربيه مثل هذا الخطاب، يعني وخاصه في الاعلام المغربي. كيفاش المراه المغربيه كتتكلم بهذه الطريقه؟ ما هو نقاش علمي ولا تربوي ولا تنويري ولا تنبيهي ولا توعوي، لا شيء. نقاشات وللامانه يعني تجربتك الشخصيه يعني باي معنى غتسوقيها في برنامج؟ باي معنى؟ يعني ما فهمتش هذه القضيه هذه ديال المستوى الاعلام المغربي للاسف، الضيوف عفوا اللي كيستضيفوهم علامة استفهام كبيرة في حق هذا النوع ديال البرامج. ثم المسألة اللي بغيت ننبه عليها هي الناشئة. من انت تسمع هذا النوع ديال الخطابات اكيد كتبنى ثقافة الصراع، ما عمرها غتبنى ثقافة الحوار، ومن ثم دائما العنف سواء اللفظي الرمزي ثم المادي في بعده الجسدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخوتي اخواتاتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد على القناة. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في تمام الصحة والعافية. الموضوع ديالنا اليوم ديال الفيديو كيف ما شفتوا في البدايه، واحد المجموعه ديال المؤثرين، فنانين، مجموعه ديال الناس كتستخدم مواقع التواصل الاجتماعي بصفه عامه كتروج لواحد الفكره ان المراه ما بقاتش محتاجه للراجل، او ما محتاجاش للزواج، او الزواج فيه غير المشاكل، او الراجل فيه غير المشاكل. هاد الافكار المتطرفه والافكار السلبيه اللي دابا تيتبناوها واحد المجموعه ديال المؤثرين، كاينين واحد المجموعه ديال الشباب ديالنا، ديال الوليدات ديالنا، ديال البنيتات ديالنا كياخذوا هذوك الافكار وكيستقطبوهم وكيستجبوا ليهم وكيتفاعلوا مع هذيك الافكار، وكاين اللي فعلا كيولي امن بها، هو ما دايش من واحد التجربه. فمجرد هذاك الانسان ما تيقول واحد الراي ديالو بما انه داز من واحد التجربه فاشله، فما قدرش وما كانش في المستوى انه يعاود، وما عندوش القدره انه يعاود تجربه اخرى ولا يجرب، لان الفشل ماشي دائما تيكون يعني غير في الزواج فقط. فالفشل كنلقاوه في العمل، كنلقاوه في الدراسه، كنلقاوه ممكن انك تقرا واحد المجال وما تفوقش فيه في الدراسه، ممكن انك تدوز امتحان ديال شي حاجه وما تنجحش فيها، فممكن انك طيب خبزه وفي الاخر ما تصدق ليكش. اذا فالحياه كلها فيها اما انك تتنجح اما انك تتخسر، ولكن الخساره او لا انك تضعف في واحد الحاجه هذا ما تعنيش ان صافي الحياه كتوقف، ما نقدرش نعاود هذيك التجربه مره اخرى. يعني انا الى سقطت في الباك يعني خصني نوقف، ما نكملش، ما نعاودش ندير باك اخر، لا. اذا علاش كنشجعوا الى واحد سقط وما نجحش مثلا في البكالوريا يعاود بكالوريا اخرى وما يوقفش؟ الا الزواج اللي الى وحده دارت واحد العلاقه خرجت ليها فاشله، ما خرجتش ليها ناجحه، فكتخرج كتبدا تسلط هذيك الفشل ديالها وكتسلطوا على جميع العلاقات. فماشي جميع العلاقات كيفشلوا، كاينين علاقات ناجحه. والا بغينا نعرفوا كيفاش الزواج ديال المراه والراجل ينجح، غادي نرجعوا شي شويه للور الاباء ديالنا، الامهات ديالنا، الجدود ديالنا، كيفاش حتى كملوا الزواج ديالهم. هاد العقليه اللي ولات عند المراه، انا ما عنديش القدره نتقبل، انا ما عنديش، فانتيه هذه اللي كتقول. غنحط لكم واحد الفيديو ديال واحد الوحده كتقول ما عندهاش الخاطريه، ما كتبغيش ستريس، وهذيك الخدمه اللي كتخدمي وهذاك السيد ولا الباترون ديالك اللي كيغوت وتيقول لك لا ديري هكا، ما ديريش هكا، فعلي هكا، ما تفعليش هكا، هذاك ماشي مشكل، هذاك تقبلي منه انه يقول لك بحال هكا، هذاك عندك عادي ماشي مشكل. ولكن الراجل لا، المشاكل والستريس ديال الراجل وديال الوليدات لا. هاد الناس هادو مني هما ما تيشجعوش على الزواج وما باغينش الزواج. اذا فالمراه والراجل محتاجين لبعضياتهم. اشنو الحل باش المراه والراجل يتلاقاو؟
اذا انت تشجعوا على الحرام، تشجعوا على العلاقات اللي خارج اطار الزواج، وهذا الشيء هو اللي خاصنا نستوعبوه وخاصنا نفهموه. لان الا ما تزوجناش، ولا هاد الناس هادو كيشجعوا على ان الزواج ماشي شي حاجه مهمه، وان الزواج شي حاجه اللي كضر في الدماغ، وان الزواج شي حاجه اللي خايبه، اذا كيفاش غنجمعوا هاد المراه والراجل؟ راه ما يمكنش تحيدي المراه على الراجل، ما يمكنش تحيد الراجل على المراه، لان هاد الطرفين محتاجين لبعضياتهم. ما تجيش تقول لي لا نقدر نعيش بلا راجل، هاد الهضره سيري قوليها لدماغك انت، لان الاحصائيات ولا الدراسات ما تقولش هاد الشيء، ما تقولش بان المراه تقدر تعيش بلا راجل والراجل يقدر يعيش بلا مراه. فهاد الشيء اللي تتقولي عندك غير في دماغك انت. اذا شنو الحل اللي انت جايه غتسقطي لنا واحد العلاقه فاشله من انك انت ما قدرتيش انك توفقي وتكوني ناجحه في علاقتك، بغيتي تسلطيها على جميع العلاقات تاع الناس؟ لا. نقطة أخرى، علاش أنا غنجي ناخذ من عند واحد الوحدة اللي فشلت في الزواج، واللي فشلت في التربية تاع ولادها، واللي فشلت في كل شيء، نجي ناخذ من عندها أنا نصائح؟ اش من نصائح بغيت تاخذي من عندها؟ لو كان هي كانت أصلا قادرة أنها تعطي هذوك النصائح لراسها، ما توقعش اصلا في هذاك المشكل. منهم داك السرطان المنتشر اللي كدير لايفات ودائما كتناقش واحد المواضيع حساسه، ماما كواتني كذا، ماما فعلت لي كذا، تنظن راهم الناس غادي يعرفوها شكون هي. واحد الرقاصه اللي كتجي تتبين للناس ان الزواج شي حاجه اللي خايبه، ولكن ان وحده طلق ودير علاقه غير شرعيه مورا الزواج عادي، حريه شخصيه عادي، ماشي شي حاجه. وبغات تعطينا النصائح في الزواج، وهي تزوجت بواحد الواحد نصب عليها وضحك عليها. فداك النصائح عطيهم راسك انت، وفي ديميه راسك انت الاولى، عاد اجي قوليهم لي انايا. النصائح اللي بغينا ناخذوا النصائح فغناخذوهم من الناس الكبار، وهذا الشيء خاصو يكون عندنا واحد الجمعيات باش المجتمع ديالنا يكون متوازن، ما يكونش واحد العنصريه تجاه اي طرف. لا الراجل يكون عنده عنصريه تجاه المراه، ولا المراه تكون عندها عنصريه تجاه الرجل. وخاصنا واحد الجمعيات اللي يحاولوا اننا نبنيو مجتمع يكون سوي، واحد المجتمع يكون مبني مزيان، عنده واحد البنيان صحيح. لان الاسره والوليدات والمراه والراجل هما العماد ديال المجتمع. الا شتتنا الزواج والاسره، اذا صافي المجتمع مشى. غادي يوليو عندنا الولاد بلا زواج، غادي تولي عندنا الام عازبه، غادي يوليو عندنا واحد بزاف تاع المشاكل. فالحل الوحيد ولا السبيل الوحيد اننا نعرفوا كيفاش نحافظوا على هذه الاسره ونحلوا المشاكل اللي بيناتهم، ونوقفوا هاد الناس هادو، هاد الحثالات وهاد الناس هادو اللي كيعطيو هاد الافكار السلبيه من خلال تجربتهم الفاشله في حياتهم، وكيأثروا على واحد المجموعه تاع الناس. فحتى شي زين ما خططوا الاولى، والنجاح والفشل في اي مجال في مجالات الحياه، ماشي غير في الزواج فقط. الزواج تيستحق اننا نعطيو راسنا فرص اخرين وما نفشلوش. فكاين الصالح وكاين الطالح. نخليكم دابا مع واحد الفيديو ديال واحد السيده اخرى حتى هي عندها نفس الكلام، نفس المبررات، نفس الهضره، وهذا الشيء خصنا نديرو منه اتونسيون ونردوا البال، لان هاد الافكار هذه مسمومه وافكار شريره وافكار نسويه خطيره. الزواج زوينات وبغي فوق زي ان الزواج يعني كتلقى راسك خاصك تصبر، وخاصك تحمل، وخاصك تغمض عينيك بزاف، خاصك دير تنازلات كثيره. علاش كنعيشوا عيشه وحده؟ انا ماشي كنحرض الناس كونتر الزواج، هي سوغ اي واحد تيبغي يشوف راسو في المريه، اي واحد كيبغي يعيش حياه ديال لو كوبل، كيبغي يدير الاطفال، ولكن الواقع ديال الكوتيديان راه صعيب الانسان تحمل الاخطاء ديال الشخص ودابز مع داك الشخص، وتلقى راسك في نفس الدار معاه وخاصك تصارع معاه. ماشي نفس كيتكذب، كاين شروط، كاينش نتوما بجوج كالعائلات كيدخلوا. الا بغيتو زعما تودعوا واحد العلاقه بيناتكم، كلشي خصو يعيط وكلشي خصو يعرف علاش، كلشي خصو يتدخل وكلشي خصك تشرح له علاش. دونك فيها بزاف ديال الامور اللي معقده، وانا الحياه ما كنبغيها نحسكم معقده.